للعالم، قل للعالم انه خلص انت يا بدك ترضى يا بدك ترضى. ما خصك وما خصهم. طب انا شو خص امي؟ انا شايف بنت بالبان وضرب لعند الله، ما عم لاقي مجاتها من مجاتك، عم نزلت صوره حلقت، دافع اليوم 50 يورو حالي مقطع معي الامور على الاخر. البنت بركي بعثت لي اليوم شفتك بركي. بتعرف انه انت متابعينك بيردوا اسرع من النت بدبي؟ بتعرف ولا ما بتعرف؟ بتعرف. ريحتك توم شو اكل؟ برجر كينج. حقها تتركك. رجعون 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 رجعون، انا بمل ما عاد انزل لتحت. طب بركي البنت مزجه تحت تحت وهي كتير وازنه وما عم تبعت بركي. فيا حبيبي يا خلصوا امي انتو الجوز، لاني انا زلمة كرهت حالي. وائل انت بتعرف مخي كردي، انا بخض وايدي بتنطر، وحياتها لاختي بفرخك البنت لعند الله ضرب ايديها ابيض رجليها ابيض، هي ما بتلاقيهم دغري. اخي مين معبرك انت؟ لا البنت ولا يا طارق. طارق بدك تفهم شغله، انه بهالحياه ما في انثى تحبك غير امك. انه شغله بنت تكرش عليك هي انساها من الاخير. طب مصلحة، حط ايدك بايدي خلص يا ابن اختي. هلا انت يا ابن اختي بعد يومين بدي هيك مرتبط. شو مرتبط؟ يا مراجع خلاص هي وما بعدها، يا هي العيون وبشع الحرب العيون. ايه بعد يومين بدي هيك راجع له، انا شو بعمل انا؟ طارق.